عليكم، تحية نضالية لجميع الأحرار. اعتذر هاد الايامات اللي ما قديتش ندير دي فيديو الخوت، لان كي كتعرفوا مشيت كندير دي فورماسيون، كنقرا يعني في ميدان السينما والى اخره اتسيتيرا يعني، وهذا هو اللي خلاني، لان واخا كتمشي كتقرا يعني واحد 3 سوايع ولا البروغرام فيه عام مثلا، الا وراه مكومبريسينو ليك، فهمتيني. انا ملي كتجي للدار راه خصك ولا بدا تجلس تقرا وتخدم ساعات وساعات وساعات وساعات. دونك هذا هو احد الاسباب علاش الخوت ما درتش دي فيديو ولا شي حاجه. وفي نفس الوقت يعني الفكره انا كنوعدكم بانني يعني غتكون مفاجات، لان ما نبقاوش غير في هذا ميدان اليوتيوب والى اخره، يعني غادي نحاول ندخلوا حتى لميدان السينما وسميتو. بالنسبه للناس اللي كيبقاو يهضروا بحال فمهم فيا، انا اتحداكم قدام المغاربه وديروها 10% ولا 20% داكشي اللي درت مع كامل بكل تواضع. وماشي نقول لك دارت انا راه ما نعرفش، لا ياك وعاد حل فيا فمك الا بغيت حل فيا فمك، اما باش تبقى مخبي، فهمتيني. ولا ما نعرف كدير لنا ديك الفيديوهات بحال شي وحدين فهمتي كاع خارجين باسمائهم وهادشي، وفي الاخر يعني يناظرون من اجل لهم سلمى ومولاهم هشام ودايرين لنا فيها راهم جمهوريين زعما ولا ما نعرف شنو كي، فهمتيني. انا ما فهمتش بعدا اش دخلكم في حياتي الشخصيه. كنتو مناظرين تدعون انكم مناظرون كتناضلوا، وما نعرف راه محمد السادس هو اللي دار لكم الثروه على ما اظن، وهذاك النظام الفاسد يعني. ما فهمتش انا علاش حياتي الشخصيه كتدخل حتى هي في يعني، وكيبدا يحاول بنادم انه يحاول يجبد لنا شي حاجه اللي غادي مع العلم ان حتى حياتي الشخصيه ودابا يطول ويعجبك شي كنتوما المناضلين واللي مصدعين راسنا بالنضال. والله يا وليدي كون كانت عندك 20% من المشاكل ديالي انت تقول ماشي عاش الملك، عاش الله حتى هو، ولكن على واحد الساعه ما قلنا لا عاش ولا مات ياك ولا لا، باقي المواقف هي. وانا ما فهمتش، وحتى من الناس الاقربين لك يعني تصدمت فيهم، لان دائما الدقه هي ملي كتجيك من هذوك المقربين اللي دايرين بيك، كتجيكش من البراني اللي هو بعيد ولا من اللي هو سميتو هذاك راه باين وواضح وفهمتيني. هادو اللي كيقول لك هما يناضلون. واليوم خصنا ندير واحد التقييم الا بغيتو لهذا النضال، اين نحن. راه مزيان مره الانسان يراجع راسو ويشوف واش هادشي اللي كيدير فيه واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك، باش ما يبقاش غادي طالقها وكي، فهمتيني. دونك غادي نبداو حتى من كاين الناس اللي كيقول لك اش قدمات هاد الحركه الجمهوريه المغاربه. اوكي ما قدمت والو، قدمتي انت ما احسن رانا يلا اللي قدم شي حاجه يجبدها، ما قدمتيش ايوا شتي. وما ملي كتهضر في ناس، وانا غنذكرك بان في 2011 فاش كنا حنا كنقولوا الجمهوريه الناس كانت كتفلح، وهنا نيت في الطاليان بنادم كنقول ليه الجمهوريه وكنبدا ندوي معاه في الملك وداك بلا الجمهوريه الملك كيبدا يدير ها وبدا يشوف فيا في فمي ويبدا يعبر ليا في عينيا واش بصح داكشي، واش انا جاي نشدو ولا داير عليه تقوليبه ولا ما نعرف اشنو. بينما اليوم الفكر في الجمهوري راه انتشر، ونقدر نقول لك ان اكثر من نص ديال الشعب المغربي، واحد 70% ما يزيد راهم جمهوريين، بغيتي ولا كرهتي. واللي عنده شي مشروع احسن من مشروع الجمهوريه يتفضل به، يلا رانا المشاريع ديالكم حطوها لنا الارض، انا مستعد غندخل فيها في نقاش مع كل شيء. كن مسلم رانا المشروع الاسلامي ديالك، ولا كون اناركي انا راني ما ديك الاناركيه ديالك حتى هي نحطها فوق الارض مالنا صاحبي حتى شي، ولا كون كيف ما بغيتي تكون. انا مستعد، انا اتحدى جميع هاد المناضلين ولا الدوله المغربيه، رانا المشاريع ديالكم واخا ندخلوا نناقشوها دابا قدام الناس، وخليو الشعب المغربي هو يحكم علينا اش خاسرين. ونشوفوا ديك الساعه
اشنو كاين؟ علاش نبقاو نتخبعوا ونبقاو ما نعرف شنو، وبنادم ما نعرف عنده نوايا اخرى فهمتي كيبقى ديما مخبيها. وعرفتي شنو اللي ما خلاكمش تزيدوا لقدام؟ بغيت ندير واحد التقييم لهذا النضال وهذه المسائل كلها، وهو ما كتبغيوش الخير لبعضياتكم المغاربه. شي مغاربه اكون ريفي ولا كون ما نعرفش، اجي بعدا هذه المساله خصنا نناقشوها. اجي دابا شمال افريقيا، شمال افريقيا احنا راه عارفين وكل شيء عارف، وحتى الله وقيل راه عارف بانه راه امازيغي ياك ولا لا؟ وانا راه فاش كنشوف ديك الرايه ديال الامازيغ هزه شي امازيغي، وعرفتي بحال اش كتبان لي انا؟ بحال الا شي واحد هز واحد لابونكارت كيقول كاتب فيها اشوفوا شي انا راه هو انا، وكأن انت صاحبي خلاوك عندك مشكل في الهويه ديالك، وكأن انت راك شاك في راسك، وكأن انت راك ماشي هو انت. واش زعما انت الا قلتي لي انايا راك سويسري ولا الماني ولا فهمتي قريك، وراه بين امازيغي شمال افريقي. وما هي العقليه اللي عندك اصلا؟ ها انت شمال افريقي امازيغي ربك كاع، يلاه نزيدها لك من عندي. زعما مطفره على ريبوشيا، ريبوشيا راه مازال كيجي يدردك لك على بلادك، هذه 1400 سنه وكيجي يدي في الحريات ويدي في السبايا وملك اليمين، وباقي اليومين هذا كيطحن فيهم قدامك وانت كتشوف الامازيغي. ومالك ما كتهضر اخويا ديك الساعه صاحبي فهمتيني؟ وما فهمتش يعني شي بعض المرات كنسمع حتى من بعض الخوت الريافه، انا ما كنقولش الريافه كلهم باش تكونوا فاهمين، وما كنقولش مغاربه كلهم، وما كنقولش الرجال كلهم، وما كنقولش العيالات كلهم، كاين عيالات رجال ورجال، ريافه وريافه، كيف سواسه وسواسه، كيف الناس الاطلس والاطلس. ياك شمال افريقيا كله امازيغ ياك؟ وعلاش كنسمع بعض المصطلحات ديال احنا الريافه؟ وتدوي على راسك يا صاحبي، باش كدوي على حنا راه فيها بزاف، حنا راه فيها ملحد، كاين ريفي ملحد ما كيامنش مالو بغا تختي معاك، كاين ريفي مسلم اوكي، كاين ما نعرف اذا علاش هاد التفرقه وعلاش هاد؟ وهذا انا كنحس به انا واحد النوع ديال الغاسيزم. حنا راه عندنا الراسيزم اصاحبي، اللي كتمشيو نتوما حتى لاوروبا وتبدا تقولوا والاوروبيين راهم راسيست، راه حتى الراسيزم راه كاين عندك انت صاحبي وسط البلاد، وانت راك امازيغي مع الامازيغي ما حاملش خو الامازيغي، تجي صاحبي تقول لي انايا انت ما عرفتش غدير اش من مشروع عندك ما نعرف حتى العرقيه مدخلينا وعاطينا واحد الاهميه، وكأن اشنو غنديروا دوله ديال العرقيات؟ حنا غنهربوا من ثقافه الشرفه والشريف والاسلام ولغه الجنه وداك المسائل، شنو باش نجيو نقدسوا واحدين اخرين ولا كيفاش؟ انا عرفت اخا، انا مازال الا هضرتي فيما يخص الهويه وي انا معاك في هذه المسائل. لا وتصور اصاحبي درت 4 ديال الفيديوهات على القضيه الامازيغيه، ومازال كيجيو عندي كيقولوا لي تشفين والله ما فهموك. كيفاش الله ما فهموني؟ واش انا كندوي بشي لغه؟ حتى انا كندوي معاك بالدارجه صاحبي. وبالنسبه للناس اللي عندهم الدارجه راها عربيه، انت راك ما فهموها في حياتك. شي لو كانت الدارجه عربيه كنت كيفهموها بعد الشرقيين هما الاولين، لان الدارجه هي راها مغربيه 100%، فيها مصطلحات امازيغيه، فيها مصطلحات هولنديه، فرنسيه، ايطاليه، رومانيه، جايه من يعني واحد الخارج. يعني اشنو خاصها قواعد وتولي لغه الا بغيتي تستعمل. ضيق فاش كتهضر مع خوك المغربي راك ما كتهضرش معاه بشي لغه اخرى. راه امازيغي مثلا من الشمال وامازيغي من الجنوب راه كيديروا بالدارجه باش كيتفاهموا. اذا انا ما فهمتش علاش شي وحدين خارجين ودايرين لنا ديك اللعبه ديال زعما حنا اش واخا بعدا. انا راه عمري ما صرت شي دوموند ضامي شي واحد، ما كنفهمش علاش كيبداو يجيو يتصلوا بيا شي وحدين ويشوفوا ويبدا يقول لي انا الزفزافي، مع كامل احترامي للرجل باش تكونوا فاهمين. انا الزفزافي لا يمثلوني باش تكونوا فاهمين، ولا ريفي ولا حتى شي واحد ناضي خرج لهاد الصداع خرج لي عن قناعات فكريه. انا باغي نخرج الصداع نتواجه مع الملك باش تكونوا فاهمين ياك.
الوغ ما تجيش اخويا اليوم تقول لي يعني ومع العلم ان راه كاينين جمهوريين اصاحبي وسط المغرب عنو بالجمهوريه، ها واحد فيهم غتخرج مسكين من الحبس وعنو على مواقفهم ياك، ومواقف اليتامى تخليني من واحد كيطلب الخبز ما الزفزاش كيطلب الخبز بزاف. انا اتضامن معاه ومع الناس اللي بحاله من الناحيه الانسانيه وي، لكن هذا لا يعني انه يمثلون. السي محمد اللي كان كيمثلك حتى سير عطيني اتساع بعد مني حتى وياه، لان عمر المطالب الخبزيه ما ضمنت لك ما هو سياسي، بل بالعكس المطالب السياسيه هي اللي كتضمن لك الخبز وتضمن لك حقوقك وتضمن لك بزاف ديال الحوايج، فهمتيني؟ اذا الرجل كان يطلب بخدمه مثلا معهد للامازيغيه ولا هذا من حقه، انا ممكن نمشي ضد هذه المسائل كلها، ولكن هذا لا يمثلنا حنا. واش حنا عاد غادي نجيو اليوم نوليو حنا ما نعرفش شنو ولا وانت في كاين الزفزافي وكاين في كانوا الاخرين في 2011 فاش كنا كنقولوا لهم الجمهوريه حنا ممكن يديو في حدانا حتى شي واحد. واليوم دابا صاحبي تحل لكم الفم صحاب البالطاك وصحاب ما نعرفش شنو وكتبقاو تحلوا وداخلين في مشكل اللي هو اللي ديال والو. هو دابا يتحل طال الزمان ولا قصار باش ما بغات تخرج تخرج في الاتجاه الصحيح ولا تخرج في الاتجاه اللي ماشي صحيح. دابا يطول ويعجبك ياك وانت كتناضل وشوف ما هو يخصك في حقوقك عطيناش، لان هذا هو المشكل ديال المغاربه عمرهم ما شافوا شنو خاصهم هما. المغاربه ديما حاضين الاخرين هذاك دار هذاك لا هذاك مع الاخر في شي شكل فهمتيني. ولكن واش انت واش انت هو هذاك 5 زعما يعني ما خاصك حتى شي حاجه، خاصك شنو؟ خاصنا سوبرفيزور يجي يشرح لينا يقول لنا هذا كيفاش داير والاخر كيفاش داير يدير الاخر كيفاش. اذا نرجعوا لو راسيزم. لو راسيزم صاحبي راه فينا حنا بيناتنا، ولا سيما حتى الناس ديال الشمال وديال الريف ابغيني ولا كرهني. انا اتفهم هناك يعني يعني اسباب اللي هي تاريخيه وانا ما فهمتش علاش حتى هذه المساله راه دخل فيها المخزن باش تكونوا فاهمين ياك ولا لا. اللي خلاهم يحقدوا على الناس ديال الداخل ودابا راه الامازيغ مع الامازيغ باش تكونوا فاهمين. شوف الى شي واحد كيتصحاب ليه راسو راه عربي انا كنصحك سير دير واحد لو تيست ديال لادين ديالك فهمتي. واش يقول لكم الريافه بلاتي دابا نتوما ما بغيتوش عريبوش وانا متفق معاك، انا اول واحد ما حاملش ربو عريبوش اوكي. ولكن الخرافه اللي جاب لنا عريبوش خرافه اللي هي حازقات والبازقات واللاصقات والزازقات وما نعرف شنو. ايوا خويا ما بغيتيش عريبوش راه ما خصك تبغي حتى الخرافه اللي جاب لك اللي كتامن بها واللي اصلا اليوم نتوما روافه شادين فيها اكثر بكثير من الامازيغ الاخرين. حتى دابا نتوما وسواسه زاد سويسرا فيهم واحد شويه ديال ولكن نتوما صاحبي انا عايش كابي ان نيدرلاند فور 5 years وخفاركت راه كنعرف مزيان العقليه كيفاش دايره وكنعرف شنو هي العقليه السائده. وكانت عندي واحد الصديق وباقي اليوم من هذا حتى دابا يعني اصدقاء عندي ريفيات بنات وداكشي وانا بالعاني كتبت لكم انا كيعجبوني الريفيات في واحد المنشور لحتو في الفيسبوك وانا راه درتها بالعاني باش نشوف العقليه كيفاش دايره باش نشرح لك صاحبتي واحد العدد من الاصدقاء ديال الصديقات ديالي ان هذيك العقليه اللي اليوم عندك في الريف ما بغا تجيبش لك دوله علمانيه، راه غتجيب لك دوله خرافيه براقيه حزقيه. ما بغيناش عريبوش ولكن داكشي اللي كيامن به عريبوش مزيان. ايوا خويا الا كنت انت ما عندكش مع عريبوشيان وراه اول حاجه خصك تلوح على الزمن هي ديك الخرافه ديالها، لان مادام هناك الخرافه كاينه قائمه والا راك غتجمع ديال امك فلوس حياتك كامله وانت كتجمع في الفلوس. اعتذر على ديال امك لان ما خصنيش نقول هاد المصطلح اصلا. باش ديهم العريبوشه باش يجي ينكح في المغرب ومالك ما كديروش هادشي. العمره
والحج بشحال كيتقام؟ ماشي 8 المليون اصاحبي. باش كيمشي البنادم اللي سميتو، وانا راه من حقك التدين. انا في الدوله التي اؤمن بها، يعني دوله علمانيه، راه من حق اي واحد اخر امن بالخريف وامن بداك الشيء اللي بغيت. حنا خرجوا لينا من الدوله وخرجوا لنا من القوانين، فهمتيني؟ تكون قوانين وضعيه مثل اوروبا. ياك اوروبا كتموتوا من اجلها صاحبي باش تجيو ليها، كتحاربوا صاحبي. وملي يقول لك بنادم واجي نديروا اوروبا في المغرب تبقى عليه ديك الهضره ديال لا وكذا. تسمع حقوق المراه كدوخ، كتسمع المراه راه غتولي تاخذ بحالك بحالها كدوخ، كتجيك في شكال. ايوا شتي راه هذا هو السبب علاش اخويا كنقول بان الدين والتدين يعني ساهم بشكل كبير في تخلف، ماشي انت، راه الامه كلها الاسلاميه والعربيه وزيد على الامازيغيه، ما ربنا يحسب لهم راسهم الامازيغ، راهم مع العلم ان امازيغ اللي كندوي معاك. انا سميتي تاش فين؟ انا ما سميتيش انا شي سميه من دوك السميات ديال ما نعرفش شنو. وابا على الجد بلا تبتوا ديال شي واحد كيف ما بغى يكون، باش ما يجيش شي واحد يتزايد معايا في هذه المسائل ياك. ايوا راه خويا راك اخويا انت يعني تحمل نفس الفكر اللي عند عريب بوشيه. شنو الفرق بينك وبين عريب بوشيه؟ ومازال عريب بوشيه راه احسن منك، عرفتي علاش؟ لان على الاقل هو كيجي ينكح مخيره في خواتاتك وخو. هذاك تقول لي لا انا ما عنديش اختي وديك الهضره، وحنا ما نعرفش شنو. راه الا بغيتي تجبد لك لي ستار ديال البورنو ريفيات نجبدهم كاين في الصبليون، وما تخلينيش ما ندفعوش ندير بحال هاد المسائل، فهمتيني؟ لان كيسمع شي وحدين اللي اغتالوا نفوسهم فيها حتى بخازنيه، فهمتيني؟ شي هذيك اللعبه ديال رفع. بعدا ملي كتجي تشوف هاد المناظرين المغاربه سولهم قول لهم انت علاش كتناضل؟ سير عند هذا سير عند هذا سير عند هذا سير عند هذا. انت صاحبي راه ما عارفينش علاش كيناضل، كل واحد علاش كيناضل، اللي باغي التمزغه الكبرى، اللي قال لي عندنا الجيش ديالنا الامازيغ غير في حفتر ولا ديك الهضره ديال ليبيا، فهمتيني؟ وانا مو كان انا هو اللي جيت مع خالد بن الوليد غندي السبايا ولا اش كيقول لك مخوك. وحدين اخرين اخرى بمعنى هذا النضال هو نضال اللي هو مراهق بحال ديك السياسه، المراهقه السياسيه نفس الشكل. عرفتي علاش؟ وانا تفهم هذا الشيء لان ماشي غلط ديال المغاربه، لان الظروف التاريخيه والاحداث التاريخيه وكيف يعني حتى ما يسمى بالاستقلال الشكلي يعني، والتعليم زيد عليها التعليم البغريري وزيد عليها حتى الاعلام، شوف ما تشوف وما شافوا والو، فهمتيني؟ داك فهمتي هو اللي غادي يعطيك هذه النتيجه، فهمتيني؟ ماذا تنتظر من هاد الناس بانهم ما نعرفش غادي يصنعوا هاد الحاجه؟ وانا براسي انا كنقول لكم صراحه انا كنت من الناس اللي غالطين، كنت غالط بزاف في المغاربه، كيتسحب لي بين المغاربه الشعب اللي هو يعني من الشعوب اللي هي مقارنه مع شمال افريقيا والدول العربيه كيتسحب لي بان الشعب اللي هو قافز وفاهم وعارف والى اخره. ولكن هذا ما يسمى بالربيع بين قوسين سميه عربي ولا امازيغ، انا لا يهمني الاسماء، بين لينا كل شيء يا صاحبي، فرش الانظمه وفرش الشعوب وفرش درجه الوعي وفرش كل من هي حاجه، كل شيء تفرش يعني، بمعنى المؤخرات ديالنا بقاو عريانين قدام العالم، وتما بدينا كنعرفوا القيمه ديالنا اش كنسواو قدام الناس، فهمتي؟ مغاربه اكثريه بما المناضلين الناس اللي كتدعيوا النضال، والله يا اخي ديالي لا راكم الناس اللي هما مع كامل احترامي، كاين بعض الناس اللي ما نقولش كلشي ولكن غنقول لك 99% الناس اللي هما انتهازيين، باغي بنادم يبان ولا راه كيناضل من اجل شي حاجه، فهمتيني؟ وخصو دائما يطلع. انا ما فهمتش واحد المساله حتى في اليوتيوب باش تعرف بنادم راه خاوي ما عندوش لا سيبستانس، خاصو ديما يطلع على ظهر شي حاجه، بمعنى خاصو يهرسك انت باش يبان هو واعر، باش هو يطلع. علاش؟ لانه هو اصلا ما عنده والو،
ما كاينش لا سيبستونس، ما كايناش مواضيع، ما كايناش حاضنه بعضياتهم. بينما زميلكم السادس اللي كينهب في الثروات واللي زيد عليه داير لك داك النظام اللي هو ما نعرف شنو، هذاك ما كتقدش تدوي فيه، هذاك ما ولا انت الا دويتي فيه غدوز هكا داكشي خفيف ظريف باش ما فهمتيني. مع العلم ان هو سبب المعاناه لا هو ولا داك النظام كله اللي داير، بغض النظر على بعض الناس اللي كيجيو كيبداو يقولوا لنا كيروجوا المغاربه مثلا ان المغرب. راكم شفتوا بحال دابا داك الفيديو ديال ميسام ان الملك راه ما باغيش الحكم وما باغيش هو الملك، او واش بغيتونا نقولوا ليه بليز بغيه ولا كيفاش؟ واش عمرك دابا شتي ملكية عندها 350 سنة كيتزادوا يكبروا ويطلعوا في هذاك السيستم ديال الملكية، بمعنى انت راك عبد ديالو وما غيبغيكش يكون ملك. هو مليح لعينيه، قالوا لي هادو راه عبيد ديالك، هاد البقر وهاد النعاج وهاد الجمال وهاد العودان وهاد الحمير وهاد كلشي ديالك، دير فيهم ما بغيتي. وشنو هو بغى الثروه ديالنا يدير بنما ولا كيفاش؟ ما عرفتش كيفاش. وكنلقى ناس كيقول لك راه في كندا في دول ما نعرف فين في الميريكان يروجوا لهذا الكلام. ياك ما خويا كتيق بباغيو تنتايا ولا ما نعرف راك حاطينك تما، لان راه كاينين مادام ان النظام ما بقاش قاد انه يتحكم في الانترنت الا دخل لك ترسانه قداش يديروا المناظرين. علاش حنا جينا وقلنا المناظرين المظلمين الملحزقين وزيد ركاك، راه كل فئه الا وراها عارفه راسها علاش كتناضل. واصلا راه ما كاين نظام عند المغاربه. نقدر نقول لك وي كاين فئه كبيره من الشعب المغربي متضرره، وكاين ناس باغيين التغيير وما عارفينش كيفاش، وكاين اللي باغي التغيير ولكن ما باغيش تقيس ليه الدين. مع العلم ان الدين كله كوارث. انا بعد بغيت نفهم واحد المساله خوتي، لان لما كتناضلوا من اجل الحريه، ما معنى الحريه بعدا؟ خصنا نفهموا الحريه، ما هي حدود تلك الحريه، ما هي المعايير اللي خصنا ناخذوا على اساس ان الحريه راه هي هذه. لا نجي نسولك انت، نجي نسول واحد اخر، نجي نسول واحد اخر، كل واحد كيفاش كيناضل. وما نمشيوش بعيد، حتى في يعني ملي كتجي تشوف اي واحد مثلا براني علينا غادي يجي يشوف مثلا هاد المغاربه علاش كيناضلوا، وكل واحد اصاحبي عنده فكره في شكال، وانتوما ما متحدينش حتى على شنو بغيتو. وما كتلقى هذاك اقرب الناس ليك هو اول من كيخرج يضرب فيك ويهرسك. اقرب الناس ليك هو من كيخرج يهرسك. وكيفاش بغيتو توصلوا؟ انا بزوج فيكم عافاكم لما قولوا لي واش بغيتو توصلوا، ولا راه سمعتوا النضال، ناضت تونس، ناضت ليبيا، مصر، داكشي، وقلتوا نتوما نوضوا حتى حنا. ايوا وجات جماعه تبرد الطرح واحلام اليقظه، لان دوك عارفين الرسم شنو باغيين ومخازنيه ديال فهمتيني. بردوا الطرح وخلاوكم اصاحبي بحال هذيك اللي قالوا ليها طلق انا ناخذك، ونهار اللي طلقات حتى واحد ما خدها فهمتي. وتمني يجي كيشوف فيكم اصاحبي البراني على ماذا تناظرون، شي يهز لك الراي ديال التمزغه، وشي يهز لك ما نعرف شي حاجه اخرى، وشي يهز ما نعرف ملكيه بغلمانيه، وشي يهز لك بمعنى دايرين كالحماق. والله الحماق هذاك اللي هز لك بعدا ملكيه بغلمانيه وديك الهضره الخاويه. انا ما فهمتش واش الشفار كتجيبوه يسد ولا يحكم؟ هذا سؤال انا كنسول، نتوما كتفهموا، انا ما بقيتش كنفهم معاكم حتى وزع. جاوبوني كيفاش اخو واش الشفار ملي كيشدوه شافر مثلا واش كيديوه للحبس ويتحاسب على داكشي اللي شفر، ولا كنجيبوه نديروه رمز يسود ولا يحكم؟ هذا غير فيما يخص الثروه تشفارت. وما هضرناش على القراعي، وما هضرناش على الاغتصابات، وما هضرناش على
وخروقات اللي في جميع الميادين وما هضرناش على اغتيالات ديال الناس اللي ماتت. ما عرفتش كيفاش كتروجوا لواحد الكلام، وهذا دابا كاين امثال منيب وامثال اللهم الاخرين الا لبسوا الطرابش حمر حنا غنلبسوهم بويض، حتىش حنا قدينا تلبسوهم بويض ولا لبسوا سليبات خضر كيسكون لا فوتر. واش هذا غير شي حاجه من الواقع؟ وكتبداو تقولوا عباد الله الا راه خصكم تنتخبوا الناس اللي هي ناس، وانت عارفه يا منيب بان في هذا السيستم راه ما عندك ما ديري اصلا، انت مجرده من السلطه اش باغا تنتخبي طلعي، بمعنى انت باغا تعاودي لنا الفيلم ديال بن كيران، وراه نفس الهضره في 2011 كنا كنقولوا لهم راكم ما غتمشيوش بعيد. هما شنو باغيين؟ هما باغيين يربحوا الوقت، كيقول لك وخليهم يديروا وحنا غنشوفوا حتى الا ما جا. حنا راه نفس الفيلم كنتخوروا به كل مره، كتجي الحكومه ما دارت والو هي ونسميوها في الحكومه وتجي شي حكومه اخرى وتدابا نفس الشكل اللي باغا دوز علينا منيب، بمعنى نتوما ما كتعرفوش تنتخبوا الناس. حنا انتخبنا عليك انت دابا نجحوك التينيت يلا. واش كاينه استقلاليه السلطه؟ واش عندك شي سلطه تشريعيه اصلا انت اللي كدوي لا انت ولا غيرك؟ شنو باغا تدخلي ديري وانت عارفه بان من غدا الملك يجري على باباك تيتصل تيكتبوا كاملين اللي معاك، حتى داك البرلمان يسد وقت ما قال ليه مخو ويحل وقت ما قال ليه مخو، وهو من يصرح لكم بالتصريحات ديال الاحزاب. حنا ما باغيين نضحكوا اصاحبي. واش نتوما مازال ما عقتوش زعما مازال كتقولوا راه نستحمروا هاد الناس؟ وانا تحداكم كاملين، شوف منيب من غير منيب شي اي واحد باغي يدير مناظره سياسيه خذوا ساعه المقال عطاوني 10 دقائق انا غنحضر معاكم. عيطوا عليا والعيب عليا الا ما جيتش، سواء في الدين ولا في السياسه كلاهما دوبي اكس وكيمشيو اونصومبل الدين والسياسه. واش هو كيجي يقول لكم كما قال جدي اللهم كثر حسادنا وصاحبي انت المسلم ما قدش تحل فمك، ومن نخرجوا حنا نطحنوا ربو الخريف كنلقاو المشكل ماشي مع محمد السادس، لا كنلقاو المشكل معاك انت مناضل فهمتي، ودايرين لنا زعما ديك اللعبه ديال لا انا مسلم مع المسلمين، لا طفرتي ربك شي لا ولا الكفار. اسمع مزيان والله يا دين امك الكابينه فين تخرع في كاس كتخرع دابا ديما صنعوها ولا صنعوها المسلمين ولا صنعها شي واحد هاكا. كون راك مازال اليومين هذا وكون راك انقرضتي في الطبيعه، كون راك من دوك الفصائل اللي كانت وما بقاتش طالع عظام واقيلا دابا يمشي يجيب دوك شي نهار قولوا لهم هذا راه هو داك الهومو اللي كان ما نعرف شنو لان ما فهمتش ويلي متى صاحبي هادي على المناضلين قال لك مناضلين واش ما كاينش، واش حنا ما مستعبدينش بالدين باش باغي دير الدوله العلمانيه؟ واش تحرك الدوله العلمانيه هي صافي جا محمد السادس لا ما تبقاش امير المؤمنين وهذه هي الدوله العلمانيه؟ حتى فين هما قوانينها؟ وتوصل قوانينها والله يا وليدي تتبقى تتحل فمك. وحنا عارفين اللي كاين. اذا المسائل راه واضحه وباينه بلا ما تكذبوا علينا. شي انت والعقليه اللي عندك اليوم واش فهمتيها ولا ما فهمتيهاش اخويا؟ راه العقليه اللي عندك اليوم والله نحيدو محمد السادس نقدر نقول لك بانك غتجيب لنا نظام انت اكرف من محمد السادس. انت اصلا ما عارف حتى شنو باغي وما عندكش رؤيه مستقبليه، فهمتي؟ اشنو خاص يدار؟ كيف وصلت هذه الدول المتقدمه؟ واش كيتصحب لك انا اخترعت لك شي حاجه من مخي؟ انا راه عطيتك غير كيفاش هاد الدول زادت لقدام. انت كان عندهم الاستبداد، كان عندهم هاد المشاكل اللي عندك في القرن 17 بمعنى انت راه مازال واحد 4 القرون بينك وبينهم، فهمتي؟ وإلا بقيتي غادي على هاد العقليه علاش؟ ان فرق كبير ما بين عقل يعيش الحاضر وعنده رؤيه للمستقبل وعقل انت كتهضر معاه في الحاضر كيسافر هذه 1400 سنه. قال شكون اللي قال؟
واحد السيد شتي الناس كتشوف راسها اليوم كيفاش وشنو باغا وفين باغا تمشي. واحد قال لك سيدي حنا خصنا نرجعوا الى كيشوف راسو ان مستقبله هو الرجوع الى ودور عقلاني. يعني واحد كان غادي لهادشي واحد غادي لهادشي، وهذا هو السبب علاش بقيتو متخلفين المسلمين وراه عمركم غتزيدوا لقدام. احد اسباب التخلف ديالكم هو الدين واحد. ثانيا والدين راه كله استعباد. وثاني جينا نشرحوا هذه المساله غنحلوا معاكم. نقول لك شنو انت انا عبد ديال الله. العبوديه في الدين ما بين داك الشيء اللي كيقولوا وملي كتمشي تبحث عليه وتلقاه وتقراه كتلقى المصائب الكحله، وملي يجيبها لك بنادم يقول لك ها المصادر ها فين مكتوبه ها كذا وكذا كتجي وانت الحمق كتولي كتدافع عليه درجه بيدوفيليا. الا غلفت عليك بغلاف ديني ثق بيا بان غتدافع عليها. اذا انت انسان لازلت متخلف، انسان لا يفكر. الثوره ملي قلنا الثوره راه في جميع الميادين السياسيه الاقتصاديه الدينيه في كل ما هو ميدان، حتى في ديك المقررات التاريخيه داك التعليم البغريري وديك تلعب الزبل. خاصكم تقريو الناس نظريه التطور. نوحلوها في هذه بوحدها نوحلو فيها. واش نقريو الناس نظريه التطور ولا التخور؟ قال ما قال عندك شي حجج؟ لا ما كاينش. وشنو هما الحجج؟ ابو عزه قال الولد خلد جد اتصلت بو مصطفى قال لي عن واحد 200 عام. بديو الناس فين وصلت وانت باقي اخويا باقي ما. ومن يقولوا لك الناس وسير تقرا وسير تشوف الا سمعتي شي مصطلح وما فهمتيش سير بحث عليه صاحبي راه كاين جوجل راه يقرا راه سهلوا عليك الماموريه. ماشي بحال شحال هادي دابا خصك تبقى تجلس تقرا كتاب وحنا عارفين انت ما عندكش مع القرايه. تركون داروا كلشي فيديوهات واقيلا وما نعرف ولا في المسلسلات لا باغا تفرجها انا تفرجها 6 سنين ديال الفيديوهات وقال لك اخا فين ما حتى غدير لنا شي فيديو اخويا. المهم الخوت راه غادي نرجعوا لواحد العدد ديال المواضيع اللي هي مهمه وغنعاودوا من الاول. حنا كاع الا دعت الضروره خصنا نفهموا حتى ملي كنقولوا مثلا الحريه مناضل من اجل الحريه ماذا تعني بالحريه؟ شنو هي الحريه بعدا؟ فسرها ليا. فين هي الحدود ديالها؟ واش الحريه هي تعيش ولا تحرر عليا العيشه ولا كيفاش؟ ولكن هذا الشيء انا عارفه ان المسلمين ولا الدول اللي اونفو دو ديفلوبمون هي راه اصلا صوروا لها العلمانيه. وحنا العلمانيه مصطلح العلمانيه وحنا فيه 8 سنين غنفسروا فيه ونصححوه وا ويجي بنادم يقول لك انت باغي نكحمك انت باغي نكحباك انت باغي نكح اختك انت باغي علاش انا هو مخوف على النكاح وما عندوش شي حاجه اخرى من غيرها. ودابا كنحيدوا ليه الدين ينكح تما ينكح جداه ينكحها وانا مزوج فيك ابقى متدين. نجيو خرجوا لنا من السياسه وسير جلس ديالك تبقى تضرب راسك مع الارض صباح وعشيه لا يهمونا فهمتيني. انا خرجوا لنا من السياسه من الدوله وسير اخو جلس تبقى تضرب مع راسك راه كاين 4300 دينار بقى تدور عليهم كاملين وزيدك دين اخر انا من عندك انت دين المؤخره الترالي تا هما بقى ترك عليهم من عندي انايا لا يهموني فهمتي. ما عليناش اخو تحيه نضاليه لجميع الاحرار. انا مستعد ندخل مع الجميع والله انا كنقول لكم بصح جيت في اليوم بغيتو مناظرات في الدين وفي السياسه انا مستعد. يلا خذوا ساعه المجال عطوني لنا 10 دقائق صافي الله يسامح في ال50 فهمتيني. وارى من الناس اللي هما قال لك عندهم ما يقولوا اجي خا دير المناظرات خليني من العبيد اللي واحد غادي حتى لجنوب امريكا هيرنطن حمر طنطن يقول لك انا اجي انا غادي اللجوء السياسي على ود شنو؟ على ود ملكي بغلامانيه. انت صاحبي ما حشمتيش تجي معايا انا
عندك الفما صاحبي تجبد اسمي انايا 700,000 حاجه عمرك ما كنتي عارفه حتى فين جات في الخريطه. تجدوا معايا انا جمهوري في هذه المسائل. وانت عبد مشيتي حتى لامريكا الجنوبيه وباقي عبد، باغي مازال تبوس في اليدين وتبوس في الترامي وتبوس ما نعرف شنو. تصور لي مع بن كيران، بن كيران وسيدهم ما رضات نتصور مع دينا ما اللي مشينا ليه للبيت 2012 من المخرج يتصور معاه. كنت في باب دارو وهو في دارو. هما الفيديوهات كاينين باقيين. من المخرج يدير معاه السيلفيات يتصور ولا ديك الساعه هو كيعرف مع من يتصور. انا الخو تحياتي لكم، نحاول ندير شي فيديوهات و صافي لا داعي صافي الله على خير. سلام عليكم.